السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة ام ساره. ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وبصحه وعافيه. اليوم ان شاء الله راح تشوفوا معايا روتين جديد اللي هو خرجه انا وحباباتي. هي une journée pleine de surprises، pleine de مفاجآت معمره ما شاء الله. دينا قهوة، دينا عشاء، donc قصرنا. هذه هي، donc تبعوا معنا الى اخر الفيديو. وقبل ما نبداو la vidéo نتمنى منكم تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس حتى يصلكم الجديد، وما تنساوش كذلك تبارطاجيوها في مواقع التواصل الاجتماعي مع الاصدقاء والاحباب تاعكم. فرجه ممتعة للجميع. سعيني لا تبكي. وما بينهاش يا تروحي عليا وما كاش كيفاش، خليها في قلبك يا قولي علاش. غير ما تلومنيش، صيح بيا وما تظلمنيش. برشا كلام انا يا عييت، بزاف مقادير. هادي تالية غير ما تلومنيش، صيح بيا وما تظلمنيش. يا نبغي حبابنا كاع، فريد la classe، صاحبي صالح وعماد راشد انيس. شوفي بنتك ما دارت فيا، قيديني يا الميزيرية، ضلي بالسلام تبيكي الماتريال وتيكي وخوك المليون. يا لومي ما غير دعي ليا، جيبها انو شافوا فيا.